غادي نكتب guitare. Ça marche. اول حاجه كنديروا لي زيماج اي نمشيو لاوتي، ندير هنايا تاي غروند تاي كوم سا يخرجوا لي غير التصاور اللي كبار. اي نشوف شي وحده اللي تكون دو فاس بحال هادي، مي نو جو كرو با، بحال هادي لي بيان. نشوف تري بيان سيت غيتار لي بيان، جو لونغوجيستر سيف ايماج ولا انغوجيستري ليماج سو. غادي نديرها بور لانستون في لو بيرو ديالي. اي عندي التصويره فوالا الي لا فوالا ديجا تيليشارجي. اكسلون، ها هي كاينه هنايا. غادي نشوف لا تاي ديالها، جو في كوم سا، عندي 1000 sur 1000 بيكسل. دونك غادي نمشي للسينما 4 دي اي غادي نحاول نكريي ان اسباس دو ترافاي، ان بلان بيان سور افيك لا تاي نتاع 1000 sur 1000 بيكسل. يعني ici عندي غادي نجي في لا لارجور 1000 sur 1000 بيكسل. ما نساوش بان بويسكو هادي غير اون فوتو، لي سيغمون ديالها نديرو فيهم 1 sur 1 كوم سا. انا درت 1 sur 1 هنايا كوم سا ما يبقاش يبان هاد المشكل هذا. تري بيان لي سيغمون. La première chose elle est faite. La deuxième chose d'abord, غادي نجيبو la photo ديالنا. Donc la photo ديالي اللي هي هادي، je vais la glisser Cinema 4D, mais je vais la déposer ici, la fenêtre هنايا ديال les textures. Je clique sur oui, je prends هادي نحطها هنا. Donc كيما كتعرفوا لا كاليتي ديالها ناقصه دابا، علاش؟ لحقاش خاصنا نجيو هاد لا تكستور ديالنا نديرو دوبل كليك، ça va ouvrir هاد لا fenêtre. et في هاد لا fenêtre كنمشيو لا vue ولا éditeur بالنسبه لي عندو فرونسي. عندي هنا باغ ديفو غنردها لا طاي على حساب ليماج ديالي. بحال دابا هادي فيها غير 1000 على 1000، يعني 1024 على 1024 كافيه. اي il va devenir net. جو فيرم. تري بيان. بروميير ايتاب مزيانه. لا دوزيام ايتاب هي انني غادي نرسم هاد الكاباري هو الاول، هاد الكاباري. دونك غادي نمشيو لا فيو 3 دي، يعني ما غاديش نرسمو هنا اون 3 دي، نمشيو لا فيو لي فيو هنايا. بالنسبه لي ما عقلتش عليهم ملي كنجبدهم كنكليكيو على هاد الرابعه، سينو الوسطانيه ديال لا سوري، يعني الرو ديك لا موليت ديال لا سوري كنكليكيو عليها الوسط. اي كنجيو هنا لا فيو دو او توب فيو. سا مارش. غادي نزوميها حتى هي. دونك التوب فيو باش يبان لينا التصويره ديالنا كنمشيو لافيشاج وكنديرو اومبراج غودو لا دوزيام كوم سا كيولي يبان. اون فوا كيبان لينا لا فوتو ديالنا كنجيو لو بلان اي كنمشيو للباز اي كنكليكيو على غيون اكس كوم سا يولي، ولا اكس راي اللي عنده بالانجليزيه كيولي ترونسبارون. سا مارش. اي اون كليك سور لو فيد. دابا جو في كومونسي ا ديسيني هاد الكاباري هو الاول، يعني هاد البواطه هي الاولى. غادي نجي لهنايا، جو برون لا بلوم. سا مارش. هنا راه سوا عندكم بلوم سوا عندكم بيزيي على حساب نتوما اني فيرسيون عندكم. اي جو في اسيي دو ديسيني ا بو بري هاد لا فورم. غير ما تنساوش هاد لا فورم ما غاديش نرسمها من لا مواتي، غادي نفوت شي شويه لا مواتي. كتبان لي ديجا بان هاد الجيتار ديالي هنا شي شويه هاربه اليمين على حساب هاد البلاصه هادي، ولا غير دايره التصويره ماشي مشكل، حنا غنينيوريوها بور لانستون. غادي نشوف ندير لها اون روتاسيون. دونك روتاسيون نكليكي على البلان، نحاول نصاوبها باسكو التصويره كتبان لي شي شويه دايره. فوالا جو كرو دابا هكا مزيانه، هكا مزيانه. سا مارش. دونك جو برون قلنا لا بلوم ديالنا اي جو ديسين بلوس كو لا مواتي، يعني الا كانت لا مواتي هي هادي انا غادي نبدا الرسم ديالي من هنا. جو في ان كليك اي جو غليس، ان كليك اي جو غليس افيك شيفت جو ريغل لو بيزي ديالي. غادي نجي حتى لهنا، جو في كوم سا، غنخلي لو بيزي مزيان. دونك الت اي الوسطانيه باش ننزل. دونك غنجي حتى لهنا اي جو في كوم سا، فوالا سي با مال. اي جو فيني. الا كانت هذا هو قلنا لا مواتي غادي نفوت انا لا مواتي بواحد شويه. et je ferme mon tracé. Très bien. Donc le tracé ديالي تسد. اوكي. غادي نجي لا فيو 3 دي، ما ننساش نرجع لا سيليكسيون هنايا ديال لو موديل، نرجع لوتي دو سيليكسيون كوم سا نقدر دابا نتحكم في لا سيليكسيون ديالي كلها. غادي نطلعها شويه بحال هكا. دونك سا سي لا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب سا فا اتر باش نابليكيو ان ايفي. ليفي ديالي جو كوا غادي ندير اللي هو هنايا في هاد لي زيفيكتور، غادي نمشيو لماسك سبلاين. Ça marche. Donc je clique sur Mask Spline, je clique sur le spline ديالي، غادي ندوبليكيه CTRL C CTRL V. دونك ولاو عندي جوج ديال لي تراسي. دابا ناخذ لوتي روتاسيون، ما ننساش نكون في لوتي ديال الموديل، وغادي ندير روتاسيون. ديما لا سوري هي الاولى عاد شيفت باش تمشي بالدرجات. غادي ندير 180 درجه. تري بيان. دونك دابا عندي جوج ديال لي فورم متقادين. اي غادي نهز هاد التراسي كونترول هاد التراسي ونحطهم بجوجهم في ماسك سبلاين. اكسلون. نكليكي على ماسك سبلاين، بيان سور راه فيه مشكل. غادي نكليكي على ماسك سبلاين، غادي نمشي للاوبجي ديالو وغادي نحاول نشوف هاد لي كومبينيزون واش يصدقوا. بحال دابا انا هاد ا موان بي ما خداماش، ا بلس بي ما خداماش. غادي نجربهم تقريبا كلهم حتى نطيح عليها. ا اونتر بي ما خداماش، او اي ما خداماش. الا ما خدموش كلهم كنبدل لاكس. اكس ايغريك ما خداماش، غادي ندير دابا هاد المره زد ايغريك
ونعاود نجرب هادو كلهم. هادي ما خداماش، جو هادي كاع ما غاديش يكون فيها المشكل، بان لي داكشي قضيه حامضه. تري بيان سا مارش با. غادي نبدل الثالثه، ها هي اكس زد. فوالا نرجع للاولى. تري بيان. دونك في اكس زد ا اونيون بي انا خدمات عندي. ماشي ضروري كلكم تخدم عندكم نفس الوحده، مي انا سا مارش بور موا. اون فوا درنا هاد ليطاب هادي، دابا غادي نجيو لهنايا وغادي ناخدو اكستروزيون. كناخدو لو ماسك سبلاين ديالنا وكنحطوه في وسط من اكستروزيون. تري بيان. غادي نسد هاد لي زوبسيون. اكسيلون. دونك بور لانستون سا مارش. غنكليكي على اكستروزيون، وهاد ال 20 هادي غادي نزيد فيها. لاحظتوا الاكستروزيون ديالي ما خداماش هكا، انا بغيت تطلع للفوق، هي طالعه هكا بالجنب. دونك ديكو هاد 20 هادي اللي هنايا غادي ندير لها صفر، وجو كخوا هاد الوسطانيه هي اللي تخدم. دونك تاك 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 تاك. تري بيان. غادي ننزل عيني ميزاني العبار اللي يعجبني ابو بري كوم سا. نقص منها شويه، 70 ما عجبتنيش، غادي ندير 65. تري بيان سا مارش بور موا. Ok. Donc, première étape, fini. La deuxième étape, je sélectionne les deux. Il y a le plan وهذا. وغادي ناخذ لو روتاسيون وغادي نوقفهم بجوج. ديما لا سوري شيفت وندور باش نمشي بالدرجات، ندير 90 درجه. وما ننساش نطلعهم فوق من الارض ديالي بهذا الزرق هذا. طاك فوق من الارض ديالي. اكسيلون. دونك دابا مزيان. دونك بور لانستون ما محتاجش التصويره، دونك غادي نماسكيها بهذا لو بتي بوطون الخضر اللي هنا. طاك. اي جو كونتينيو افيك اكستروزيون. هاد الاكستروزيون ديالي ما ننساش ديما نكون في الموديل اي في لوتي دو سيليكسيون بيان سور. غادي ندوبليكيها 3 فوا. دونك جو ريست كليكي سور كونترول، كنجبد واحد اي جوج. دونك عندي 3 ديال لي غاباري. دابا هاد لي 3 شنو غادي ندير لهم؟ هاد الوسطاني جو في الي دونك كوفيركل، اي عندنا الديبي وفان. الديبي هي هاد لافاس القداميه، فان هي لافاس اللورانيه. دونك غادي نجي انا في هاد الوسطاني بغيت ندير لهم 100 اي 100، يعني ما بغيت حتى شي واحد يكون فيه يعني خاوي من هنا اي خاوي من هنا. باغ كونطخ هذا شيفت زائد هذا بجوج، انا سيليكسيونيتهم بجوج ماشي بشيفت بليتو بكونترول. غادي نرجع الاوبجي ديجا 65 كثيره، غادي ندير غير واحد 10 نشوف. فوالا 10 مزيانه، ندير حتى اقل، ندير غير 5 نشوف. لا 10 مزيانه، 10 مزيانه، لا غير 5 5 بركه 5. دونك جو كليك سيغ هاد اكستروزيون. غادي نشوف دابا هادي بغيتها تكون خاويه من اللور ولكن عامره من القدام. كيفاش غادي ندير؟ كوفيركل اي غنشوف هاد الديبي ندير ليها 100. تري بيان. لاحظتوها اللي ما خدمتلوش ديبي يدير فان. دونك هنايا ولات خاويه من هنايا. باغ كونطخ من القدام ما بغيتهاش تبقى هكا غير بلا، غادي ندير لها كوفيركل اي بيزو باش تولي فيها هاد لو كوان هذا. شفتوه هاد لو كوان؟ غير هو هاد لو كوان كثير بزاف، هذيك 5 سنتيم غنقصها. تاك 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 غنرد غير سنتيم واحد. اكسيلون. غير واحد ضريبه بحال هكا باش تبان بانه مبرود من هنايا. اكسيلون. غادي ندير لا ميم شوز لهاد الاخر هذا. جو كليك دوسو. عندي هاد المره فان غادي ندير فيها 100 سا مارش، يعني خوا من هنا. وفي الديبي غادي ندير فيها كوفيركل اي بيزو، غادي ندير 1 سنتيم بحال اختها. اكسيلون. دابا بحال بحال لاحظتوا. اي il faut دابا كومبيني لي 3. غنسد هذا او نحطو على اخر بحال هكا. غادي نزومي شويه باش نيش مزيان. فوالا اكسيلون. جو سيليكسيون لو دوزيام اي حتى هو لا ميم شوز نحطهم بحال هكا. تري بيان. دونك باش يبانوا لنا دوك الخطوطه مزيان، انا عزيز عليا نخدم بافيشاج الثانيه كوم سا كيبدا يبان ليا هكا، حتى كنسالي عاد كنحيدها سا ما ديرونج با. دونك هادي لا بروميير ايتاب ساليناها. غنعاود نشعل التصويره. دابا محتاج لهاد لو ترو. شفتوه كيفاش ندير لهاد لو ترو؟ اول حاجه جو في كريي ان سيلندر. هاد السيلندر محدي هنايا غادي نديرو بحال هكا، غنديرو اون روتاسيون وندورو بحال هكا افيك شيفت بيان سور باش يبقى 90 درجه. اي غادي نرجع لا في 3 دي، نمشي لافون هاد المره. شفتوها افون حتى هي ندير ليها افيشاج الثانيه كون سا تبان لي التصويره. نزومي اليد من هاد النقيطات الصفرين اللي ما كيبانوش. هاد النقيطات الصفرين اعرف بانه ما موركش هنايا، خصك تورك على هادي اي هادي عادي يبانوا لك. الا كنتي مورك على هادي ما يبانوش. تري بيان. غادي نحاول نعطيه لا طاي ديال هذاك لو ترو. سا مارش. دونك غادي نحاول ندير بحال هكا بحال هكا بحال هكا. اي فوالا جو كخوا هادي هي لا طاي ديال هذاك لو ترو ديال الجيتار. نرجع لا في 3 ديالي اي نعاود نماسكي التصويره. اكسيلون. هذا كبير شي شويه. غادي نحاولوا بهاد النقيطه الصفراء اللي هنا نصغروه بحال هكا، وخاصو يكون متداخل هو وهذا، ما يخرجش بجهه الاخرى بيان سور، ولا يبقى هنا لداخل. ما بغيناش هكا، يعني بغيتو يكون متداخل مع هذا القدامي هذا. سا مارش. دابا غادي نسيليكسيوني هذا زائد هذا بشيفت. ها هما هاد الجوج انا نطلعهم من الفوق باش يبانوا لكم. طاك ها هو هذا وهذا شفتوهم، هذا زائد هذا. وغادي نحطهم في هاد لي في اللي سميتو بولين ولا بول اللي عندهم بالانجليزيه.
دونك بولين هو باثفايندر كي بيرمي اننا نمسح حاجه من حاجه. دونك نسيليكسيونيهم بجوج، نحطهم في وسط من بولين. تري بيان، عطاتني لانفيرس. بقى لي غير اكستروجن نحطها فوق من السيلندر باش تعطيني لانفيرس. تري بيان، فوالا عندي لو ترو il est comme ça vide, ça fait plaisir. اون باس نعاود نشعل، غادي نسد هاد لي زوبسيون هادو، نعاود نشعل التصويره ديالي. غادي نجي لا فيو دافون، اي هاد المره غادي نديسينيو هاد المونش هذا، سا مارش. هاد اليد هادي غادي نديرو لها لا ميم تكنيك باش تعطينا سيميتريك، سا مارش. يعني غادي نهز لوتي دو سيليكسيون ديالي، يعني اللي هو لا بلوم، اي جو في كومونسي لو ديسان ديال هاد لا بلونش هادي. دونك الا كان هذا هو لا مواتي قلنا، الا كانت هادي لا مواتي غادي نفوتها غير واحد شويه. et je commence mon dessin دايره بحال هكا avec shift نقلب هنايا لو تراسي ديالي. جو هادي بويسكو هادي ضربه واحده غادي نطلع حتى لهنايا بحال هكا طاك. صافي غادي نزومي، هنا كاينه واحد الكريشه صغيره ديما كتكون بحال هكا. ابري جو في سا، ما نديهاش على هاد الودنين هادو، دابا انا غادي نخدم غير خشبه. صافي بحال هكا جو في سا، جو مي سا ici comme ça. نجي حتى لهنا ندير كوم سا، اي الا كان هذا هو النص قلنا نفوتوه بواحد شويه. تري بيان، افيك شيفت نقلب هادي لهنا اي جو فيرم باك. فوالا جي فيرمي لو ديسان ديالي. كنرجع لوتي سيليكسيون، لوتي موديل، اي لو ديسان ديالي ها هو الي بيان في. غادي نديرو نفس الحاجه اللي درنا قبيله، يعني نسيليكسيوني كونترول سي كونترول في، روتاسيون وندير له روتاسيون على 80 درجه، 180 درجه. نتشيكي واش مزيان متباعدين واحد شويه لحقاش قبيله دورتها. دونك غادي نرد بهاد الحمر غير واحد شويه اليمين باش يتداخلوا بيناتهم هاد لي ديسان بجوج، ونرد البال واش تداخلوا ولا لا. مازال ما تداخلوش، دونك واحد شويه بحال هكا. تري بيان، غنشوف اكسلون هكا مزيان، هكا سا مو بلي. دونك دابا عندي لي دو تراسي خصهم يكونوا ضروري متداخلين، ça marche. دونك غادي نمشي نجيب لهم لي في ديالهم باش ما ديرونجيناش التصويره. جو في لا ماسكي اي جو كونتينيو لو طرافاي. غادي نجي لهنايا قلنا ماسك سبلاين سي ايسي. جو برون لي دو تراسي ديالي نحطهم في وسط منها بحال هكا. غنشوف صافي بليزير، بقى عاقل على اخر ريغلاج. دونك عطاني اوتوماتيكمون خدام. اون فوا الماسك سبلاين خدام كيما قلت لكم، الا ما خدمش بدلو هادو. غادي نرجع نقلب على اكستروزيون انكور، نحط ماسك سبلاين في وسط من اكستروزيون. اكسلون، نعطيه القياس اللي يعجبني، نبرك على اكستروزيون في اوبجي 20 كثيره. غادي نقص ندير انا جو سي باي واحد 15 بركه. اي غادي نجي ونحاول نبلاصيه في بلاصتو. غنشوف 15 هي كثيره الصراحه، غادي ندير 12 سي بيان. اي غادي نردو بحال هكا حتى يوصل لبلاصتو. نقدر نجي من لافيو هنايا الجنب باش يبان ليا اشنو كندير. فوالا انا كنبغي يكون تداخل شي شويه بحال هكا. فوالا باش يكون خارج غير شي شويه من القدام، وهادشي داخل باش كيعطي هاد المونج من هنا. اكسلون تري بيان. دونك هو خدام. ما تنساوش ديروا كونترول اس، كونترول اس مره. تري بيان، هو خدام لو مونش ديالي. اكسلون. لا بروشين ايتاب هي انه هذا الراس هذا اعواج، سا مارش. دونك كونترول اس انا غادي نديرها سوبر. غادي نحطو غير في البيرو بور انستون، غادي نسميه جيتار. اكسلون اي جو كونتينيو. دونك باش نقدروا نعوجوا هذاك المورسو، دونك داك المورسو اللي هو الاكستروزيون انا غادي نسميه هكا مونش، وهادو ثلاثه بهم غادي ندير لهم الت جي، وغادي نسميهم باز. سا مارش. وهذا بلون راه بلون. دونك خلينا في المونش. غادي نجي لهاد ليفي هذا اللي سميتو انكورفاسيون ولا كيرف، كيخصو يتحط هو الثالث. مي قبل ما نحطو ديجا غادي نبلاصيه في البلاصه اللي بغيتو ياثر عليها، فهمتوني؟ يعني اليد من هاد لي زوبسيون ديالو اللي هنايا نتاع لا طاي. غادي نعطيه لا طاي تكون بحال هكا، لا طاي عاوتاني تكون بحال هكا، سي بيان. اي بقى ليا هاد العرض هذا غادي ندير له لا طاي بحال هكا باش نقول له غير ديك البلاصه اللي بغيتو ياثر عليها باش يعوجها. شفتوها؟ يعني هادي هي البلاصه اللي انا بغيتو ياثر عليها، غادي نحطها هكا في السونتر. مي ماشي هنا في هاد العنق هذا ايسي اللي فين بغيتو انا ياثر، فهمتوا؟ دونك اون فوا حطيتو تما هذا هو المونش ديالي. خصني نهزو ونحطوه هو الاخر، يعني الثاني او الثالث او الرابع. شحال ما كان من اوتي، شحال ما كان من اوبجي، خصو يتحط هو التحتاني. لا تحط هنا كيهرس لينا لي فيش، شتوه؟ يعني خصو يتحط هو الاخر. اون فوا حطيتو هو الاخر كيبقى ليا تو سامبلومون نزيد له في لانتونسيتي ديالو. دونك غادي نزيد في لانتونسيتي. تلاحظوا بانه جالس كيعوج بحال هكا، سي بيان، ولكن انا بغيتو يعوجها للهيه.
دونك ديكو غادي خصني نقلب لونجل، غنشوف لونجل ديالي. جو كخوا الا كتبتها غير بيدي 90 درجه اونطري سا مارش. لاحظتوا غير هو هاد العويجاج بزاف، 26 درجه بزاف، غادي نردها غير 15. فوالا سوبر. دونك عندنا المونش ديالنا الي بيان، ça marche. CTRL S باش ما يضيعليش هادشي. Et la dernière étape avant de vous passer la vidéo هي نصاوبوا دوك الخيوطه ديال لا غيتار. غادي نرجع لا فيو وي دافون، ناكتيفي البلان ديالي اي غادي نرسم هاد الخيوطه هادو. كيفاش غادي ندير نرسمهم؟ اول حاجه نكليكي في الخوا، ثاني حاجه نهز لا بلوم، اي ثالث حاجه ندير كل خط بوحدو. سادير هاد الخطوط، هاد الحديد هذا ما نهضروش معاه بور لانستون. غادي نبدا الخط ديالي بادي من هنا من هاد لو بوين، جو ديزوم نمشي حتى لهنا، ندير ان اوتر كليك سا مارش. اي حتى لهنا البلاصه اللي تعوج فيها غادي ندير ان اوتر كليك. دونك 1 2 3 اي جو فيرم يعني ايشاب، ونكليكي في الخوا. دابا نرسم الخط الثاني بوحدو من هنا تيبدا. دونك علاش كندير ايشاب وكنكليكي في الخوا؟ باش كل واحد يجي في كالك بوحدو. دونك ان كليك ايسي، طلعت على الفوق، un deuxième clic ici et je fais ça comme ça. Très bien. Échappe, je clique sur le vide. نعاود نرجع من التحت. Donc un troisième clic ici, je dézoome, نمشي نيشان لهنايا, un clic ici et je ferme. فين غادي هاد الخط حتى لهنا. Tac et échappe. Excellent. Je clique sur le vide. كنرجع لهنا le quatrième fil. Donc كيبدا من هنا حتى لهنا et كيوصل حتى لهنا. Très bien. Échappe. Je clique sur le vide. Donc un cinquième fil كيبدا من هنا، من بعد نديروهم في لاطاي اللي بغينا. بور لانستون غادي نرسموهم حتى لهنا اي عاوتاني كيوصل حتى لهنا. Échappe. Je clique sur le vide et le dernier ici, حتى ici et ici. Très bien. Je fais échappe. Je clique sur le vide. Je reviens à la vue 3D. L'outil de sélection, je masque mon image وكيبانوا ليا بان هاد 6 ديال الخطوطه كلهم ابليكي، كلهم مرسومين بحال هكا. il suffit دابا باش كل واحد فيهم ندير له واحد ليفي اللي هو اكستروزيون كونترولي باش نعمرو بشي لون، بشي عماره بلوتو. هذا ليفي والعماره اللي هي ان سيركل، تو سامبلومون ان تراسي سيركل. دونك هاد التراسي سيركل ما غاديش نخليه انا كبير بحال هكا، غادي نعطيه في الغيوم بحال دابا 2 سنتيمتر بور كومونسي. شوف هو صغير هنايا. دونك 2 سنتيمتر بور كومونسي اي كنخليه في بلاصتو، ماشي ضروري نهزو. دونك هادي خصني تحط فيها لو سيركل زائد لو تراسي. لاحظتوا؟ دونك تراسي سيركل فوسط اكستروزيون كونترولي. ها هو ولا بحال هكا 2 سنتيم راه كبيره بزاف. دونك غادي نحاول نقصها، نكليكي على هاد لو سيركل ونردو 1 سنتيمتر اونطري. فوالا بركه. من بعد نديرو كل واحد صغير على الاخر. اوكي. اي دابا غادي نحاول ندير هاد المرحله لهادو كلهم. كنديرها بواحد الطريقه سهله اللي هي كنكليكي غير على هاد اكستروزيون كونترولي اللي فوسط منها ديجا الخط الاول، كندير كونترول سي كونترول في كتدوبليكا، كنمسح هاد التراسي اللي فيها وكنحط تراسي من هادو اللي شاطو هنايا. فوالا كنعاود نكليكي عليها كونترول سي كونترول في، كنمسح هاد التراسي اللي هنايا وكنهز واحد من هادو اللي شاطو هنايا. شوف باش كنعمر واحد بواحد. عاوتاني كونترول سي كونترول في، كنسوبريمي هاد السبلاين، كنحط في بلاصتو هاد السبلاين عاوتاني كونترول سي كونترول في، كنسوبريمي هاد السبلاين اي كنحط هاد السبلاين هذا انسي دو سويت. كونترول سي كونترول في، كنكليكي على هذا كنمسحو، بقى ليا واحد او كنحطو هنايا. غادي نسد كاع هاد لي زوبسيون اي دابا عندي كاع هاد لي فيل ديالي مزيانين. بقات ليا حاجه وحده هي انهم نحطهم هنا ويعواجوا مع هاد الراس هذا. دونك كنسيليكسيونهم ديجا كلهم، غادي نحركهم حتى يلصقوا مع لا غيتار بحال هكا. نحاول نعطيهم ابوبري اون فادير. نجي من لا فيو دو دروات باش نشوف راسي اش كندير. فوالا سي بيان هكا. بقى ليا دابا يسون بيان، بقاو غير خصهم يعواجوا مع هاد لاطيط هادي. كي كنديرو نعوجوهم لا ديرنيير ايتاب كنسيليكسيونيهم كلهم الت جي باش كيتجروباو. غادي نسميهم فيل سا مارش. دونك هاد لي فيل هادو غادي نهز هاد لي في اللي درنا هنا انكيرفاسيون باش عوجنا هاد الراس، ها هو ديال المونش. غنديرو كونترول سي كونترول في، غنسد هادي ها هو خرج هنا، وغادي نحل هاد لي فيل وغادي نحطو لتحت ديال الجروب كله، وغادي يعوجهم كلهم دقه واحده لقاش كلهم مجموعين في جروب واحد. اي فوالا اون ا فيني لا بروميير ايتاب بور كريي لا غيتار ديالنا. غادي نرجع للافيشاج الاولى.
Donc voilà, donc la première étape pour créer la guitare ديالنا elle est finie. Donc نتمنى انكم كلكم تكونوا وصلتوا لهذا لو تي بي. نتمنى انكم اللي سالاه او اللي صاوب بحالي يصورها لي يحطها لي سواء فيسبوك سواء واتساب سواء فيما بغيتو يعني بارطاجيو avec moi pour voir et on va continuer الدرس ديالنا في le prochain TP.